وسقى عليا العز في دربي سجيا وبهمتي غنى الزمان يا شامة الفخر العتيقة أصبحت للعليا شقيقة ولكل مكرمة رفيقة يغفو على جفن الأمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخل النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
العمانية حضارة الخلق الجميل. المرأة العمانية حضارة الخلق الجميل. المرأة العمانية شريكة في التنمية. المرأة العمانية حضارة الخلق الجميل. المرأة العمانية حضارة الخلق الجميل. المرأة العمانية شريكة في التنمية. بسم الله وكفى، وصلى الله وسلم على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه الذين اصطفى. وبعد، معالي السيد عبد الله بن حمد البوسعيد الموقر رئيس جهاز الرقابة المالية للدولة راعي حفلنا هذا، أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير يا عمان، يا عمان الآمنة المطمئنة، مساءك أعراس أقمار تحتفي، تحتفي بيومها الدري المضيء في عقد الزمان. يا يوم 17 من أكتوبر، إننا نحتفي بك يوم عطاء ووفاء، عطاء صالح للوطن ووفاء خالص لقيمه وإرثه الحميد. فها هي عمان اليوم تحتفل بشريكة التنمية المرأة العمانية، وترش على رأسها ويديها ماء ورد عماني، وتهديها في هذه الليلة البهيجة باقة من الأناشيد تفوح ببخور الإجلال والتكريم من أخيها الرجل العماني، الذي يبارك وقوفها معه جنبا إلى جنب في مختلف مناحي الحياة. فسلام عليك أما وأختا وبنتا وزوجة تصنعين مجتمع الفضائل، وسلام عليك مربية للأجيال وعاملة ومعلمة وطبيبة وكاتبة ووزيرة وداعية للحق وسفيرة خير إلى العالم كله، وسلام عليك قبل هذا وبعده حضارة للخلق الجميل. هذه الأمسية الفنية الإنشادية قلادة فضية من الكلمات، منقوشة في أعذب ألحان وأندى الأصوات، كتبها شعراء وشاعرات وسام فخرهم أنهم عمانيون يحتفلون بما عرف عن العمانيين على مدى الأيام من أخلاق وسيرة طيبة بين الناس. ورسم ألحانها ملحنون بارعون احترفوا قطف الرقة من حدائق الياسمين والإشراق من شمس الضحى بعد أن ذابوا حباً في هذا الوطن العزيز. ويشرف بتقديمها بين يديكم كوكبة من المنشدين الذين يبذلون أصواتهم الندية لتكون لوناً جميلاً خالداً في سماء يوم 17 من أكتوبر. هذه الباقة من أزاهير الإنشاد مهداة لأمهاتنا العمانيات الجليلات اللواتي ملأنا الزمان وشغلنا الناس بعلمهن وإقدامهن ووقارهن وأخلاقهن، فكن سفيرات حضارة وخلق جميل للعالم بأسره، وقد أنجبنا عظماء الرجال. حسبي بقابوس منهم حين أذكره سلطان عز أقرت فضله الأمم. ومهداة لأخواتنا في ميادين العلم والعمل، وقد سطر التاريخ العربي والإسلامي سيرهن وأخبارهن بمداد الإجلال، ومنهن السيدة خولة بنت السيد سعيد بن سلطان البوسعيدية، والأديبة الفقيهة
شمسة بنت سعيد بن خلفان الخليلية، والعالمة الشيخة الجليلة عائشة بنت راشد الريامية، التي فاقت رجالات عصرها في العلم والفضل، وتبارى الشعراء في المدح والإشادة بعطائها العلمي والثقافي. ومهداة إلى بناتنا، إلى كل عمانية في ربوع بلادنا الجميلة، إلى كل عمانية تحمل رسالة وطننا الحبيب في شتى بقاع العالم، وسابقت خطوات الدهر صاعدة، وسابقت خطوات الدهر صاعدة حتى تسامت وكل الكون إقبال. إن المرأة العمانية المعاصرة وهي تقف أمام صفحات مضيئة لأمها العمانية التاريخية تسعد بأن تكون على هذا النهج، خير خلف لخير سلف. ولسان حالها ينشد: لبيك قابوس، لبيك قابوس، إنا في جلالتكم نتيه فخرا، فعش في خير إسعادي، أعظم به عاهلا، أعظم به عاهلا، كالدهر في هممي، والليث في شممي، والشمس في رادي. قابوس، قابوس شعبكم المغوار في جذلي، فكل أيامه أيام أعيادي. دعونا في هذه اللحظات القادمة نحلق مع حناجر العذوبة بأرواحنا وأسماعنا حيث الأريحية والجمال والفرح، يلبس ثوبا عمانيا مزركشا بنقوش الفخر والأصالة. المرأة العمانية حضارة الخلق الجميل. المرأة العمانية شريكة في التنمية. وصلنا في الخلق نبرة، من احنا تعلمنا
تسألوا عني وتسألوا عن أخلاقي وتسألوا عن أطباعي وعن أسلوبي يا راقي. ترى ويه السعد أمي وهي فرحة سنيني، هي في وسط دمي دمي تجري في شراييني. ترى ويه السعد أمي وهي فرحة سنيني، هي في وسط دمي تجري في شراييني. من بين هالعالم اسال ربي يخليك ويبعد عنك الظالم والجنه تحت رجليك، والجنه تحت رجليك. يلي تسالوا عن اخلاقي
أشرقت أنجمها في العالمين جازت الجوزاء بالفتيا وكم أشرقت أنجمها في العالمين عائش بوركت يا أمة التقى والهدى والعلم والرأي المكين عائش بوركت يا أمة التقى والهدى والعلم والرأي المكين كنت عن ألف وما زلت لنا روضة للعلم في مر السنين كنت عن ألف وما زلت لنا روضة للعلم في مر السنين بارك الله خطاها فاعتلت درة تلمع في علم ودين بارك الله خطاها فاعتلت درة تلمع في علم ودين بارك الله خطاها فاعتلت درة تلمع في علم ودين جددت في العلم أم المؤمنين فغدت في الناس أم العالمين جددت في العلم أم كنت للفقه لنا موسوعة في عمان الخير كالدر المصون كنت للفقه لنا موسوعة في عمان الخير كالدر المصون أنت للطهر عناوين ازدهت كازدهاء التبر في صدر اللجين أنت للطهر عناوين ازدهت كازدهاء التبر في صدر اللجين عائش عشت كتابا خالدا كالضحى كالشمس كالفجر المبين يوم محل الأرض أقبلت لنا غيمة تنهل بالعلم الهتون رحمة الله الأقلام بالعلم الثمين
وطني إليك محبتي وسلامي الشوق أضناني فعفت منامي سمعت نجم الليل أتلوه قصتي وبثه من عاطر الأحلام وبثه بنيتي محنة حديثك في دمي عمان قبلة شوقك المتسامي هي منبع الأخلاق همة أهلها يبنون صرحا مجد بالإقدام يبنون صرح المجد بالإقدام أبداه مدرستي جمال ساحر بين النخيل بحثت عن أقلامي والعيد أغنية طفولة والوفاء عيديتي واللبس ما نسائها قيم أتت بسلامي أخلاقهم ولباسهم وحديثهم أخلاقهم وحديثهم في الناس مدرسة العليل الضامي في الناس مدرسة العليل الضامي شاطئ الأمجاد ألف حكاية فتحت عيون الحاقد المتعامي فتحت عيون الحاقد المتعامي كوني سفيرة موطن متألق بين النجوم بمنهج فعمان قلب نابض بمحبة فتبوائي هذا المقام السامي فتبوائي هذا المقام السامي العمانية حضارة الخلق الجميل المرأة العمانية بالجود دوما سخيا
سخيا بالجود دوما سخيا أراك في السعي أفقا لنهضة توعوية تشاركين كفاحا بملحمات جالية بملحمات جالية هذه عمان فيا شواهد منك حيا هذه عمان فيا شواهد منك حيا فالمجد هذا لا يفوت ما دمت للمجد ضيا ما دمت للمجد ضيا ما دمت للمجد ضيا ما دمت للمجد ضيا كل الميادين تدعو هماتك المشرقية بخطوة أو وقود من فكرة جوهرية من فكرة جوهرية من فكرة جوهرية من فكرة جوهرية لا أنت وحداك نصف نصف الحياة السوية فكيف تجري مياه بلا سواق حافية بلا سواق حافية هذه عمان فيا شواهد منك حيا هذه عمان فيا شواهد منك حيا فالمجد هذا لا يفوت ما دمت للمجد ضيا ما دمت للمجد ضيا ما دمت للمجد ضيا ما دمت للمجد ضيا اليوم يشهد صرح من الفعال العليا اليوم يشهد صرح من الفعال العليا فخر لكل عماني ما تنجزينا أخيا ما تنجزينا أخيا ما تنجزينا أخيا ما تنجزينا أخيا وشيدي أرضنا غرسا تقوم به هذه البلاد التي تسكي بنا الأمنا إلى الأمام انهضي يا أخت واعتمري ثوب الفخار الذي للأفق قد وصل وشيدي أرضنا غرسا تقوم به هذه البلاد التي تسكي بنا الأمل يا بنت أرض التي شدت لنا أمما شدت لنا أمما سيري لكي يرتدي تاريخنا حللا سيري لكي يحتفي أبناؤنا شرفا ففوق كفك نبح الطيب قد نزل وفوق كفك نروي الغرس من دمنا وفي ترابك ماء العزم قد هطلا إلى الأمام الهضية أخت واعتمري ثوب الفخار الذي للأفق قد وصل وشيدي أرضنا غرسا تقوم به هذه البلاد التي تسكي بنا الأمل إلى الأمام الهضية يشمخ في أوطاننا جبلا وقاسمين طريق المجد إن لنا أختا بها ترتدي أقوالنا العمل سيري على الدرب شمسا في ذرى وطني عمان والتشمخ لمن جهنا إلى الأمام الحقيقة أخت واعتمري ثوب الفخار الذي للأفق
الأفق قد وصلا وشيدي أرضنا غرسا تقوم به هذه البلاد التي تسكي بنا الأمل هذه البلاد التي تسكي بنا الأمل وصلا وشيدي أرضنا غرسا تقوم به هذه البلاد التي تسكي بنا الأمل تعال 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 ها مو هناك كانت تبغى تعيش أعيش كانت تبغى تعيش ها كانت تبغى تعيش بسرور وسعادة أيوة تهتني بالوقت في العمر المديد تهتني بالوقت في العمر المديد يستريح القلب ويستريح القلب ويحقق مراده يستريح قلبي يستريح القلب ويحقق مراده ايوه يستريح في عروس توج الفرحة بعيد في عروس توج الفرحة بعيد بنت من دارك بنت بنت من دارك بنت بنت من دارك تعيشك بسعادة من بلادك هي عروسك يا سعيد من بلادك هي عروسك يا سعيد يا سعيد اسمع مني يا سعيد ما أريد ما أريد ليش ما تريد ما أريد مطلبي يا أخوي لبعيده بلاده مطلبي مطلبي يا أخوي لبعيده بلاده لبجمال تميز وصاير فريد لبجمال تميز وصاير فريد اسمع شوف انت لجمال يلبسه لبس القلادة لجمال يلبسه لبس القلادة دوكم مو لغيره في حياتي ما أريد مو لغيره في حياتي ما أريد ما أريد ما أريد ما أريد فوز عني دوكم سمعوا هذا الكلام انت ما شفت مو بلادك يا ولدي ما شفت مو بلادك مو في بلادك في بلادك حسن في بلادك حسن في بلادك حسن يا اخوي وزياده ما شفت شيء من حسنها من حسنها فاقت اللي في السويد من حسنها فاقت اللي في السويد ما شيء منه فايقه بالدين فايقه بالدين وعلاه الشهاده فايقه بالدين وعلاه الشهادة بالطبع واخلاقها دايم نشيد بالطبع واخلاقها دايم نشيد دايم نشيد دايم نشيد لكن هادي هادي ثوبه اللي قد تميز به وزاده ثوبه اللي قد تميز به وزاده مو زاده مع حاله اللي تفرد به وحيد مع حاله اللي تفرد به وحيد لو تشوفه لو تشوفه لو تشوفه غاب عن عقلك رشاده لو تشوفه غاب عن عقلك رشاده واكب الموضه على كل القديد يواكب الموضة صلاة محمد السلام يواكب الموضة زين بازين يواكب الموضة على كل الجديد كل الجديد كل الجديد هي هذا اللي ابو الموضة انت ما شفت مو بلالك ابوي ما شفت مو ما شفت ملبسه هذا بس هذا ملبسه محشوم
من عادة بلاده ملبسه محشوم من عادة بلاده نهج دين عنا ما ظني يحيد نهج دين عنا ما ظني يحيد أبدا ما يواكب ما يواكب ما يواكب ما يواكب ما يواكب موضة الغير وفساده ما يزوك ما هم ما يواكب موضة الغير وفساده لبسه المحشوم من فخري يزيد لبسه المحشوم من فخري يزيد من فخري يزيد نعم أصلي لكن بعدني ما أريد ما أريد ما أريد هذه مو هذه حققت إنجاز في دور القيادة حققت إنجاز في دور القيادة لين صارت شارك الغير وتشيد اسمح لين صارت شارك الغير وتشيد أيوة تبني مستقبل وطنها بالريادة تبني مستقبل وطنها بالريادة شارك الرجال بالرأي السديد شارك الرجال أنا وياها مرة سوا سوا زين أبوي شارك الرجال بالرأي السديد بالرأي السديد بالرأي السديد زين أبوي زين لكن هذه أبو بلادنا هذه فخر يا أخوي فخر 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 داري تستحق كل الإشادة فخر داري تستحق كل الإشادة أوجدت للفخر شيء ما يبيد ما يبيد أبدا ما يبيد كيف؟ بالعزيمة بالعزيمة والتفاني يا بالتفاني والإرادة حتى الإرادة بالعزيمة والتفاني والإرادة بالمحافل كونت أعلى رصيد المحافل كونت أعلى رصيد هذه بنت بلادي نعم شوف هذا اليوم شوف هذا اليوم شوفها جالسة شوف شوف هذا اليوم تحمل لك سعادة شوف هذا اليوم تحمل لك سعادة الوكيلة وكيلة والسفيرة والسفيرة والعقيد بعد والعقيدة الوكيلة والسفيرة والعقيد والعقيد صادق صادق تراك صادق كان تبغاني أزيد عني تراني قادر أزيد صادق بالقول يا أخو يوم فاده عارف صادق بالقول يا أخو يوم فاده أنا قتلك غير من داري شريكه ما يفيد غير من داري شريكه ما يفيد والنعم فيك تعرف المنقول منا وكل عادة ايوة اعرف المنقول منا وكل عادة هذا الكلام بعد هذا كيف ما اصبح سعيد تعجبني بعد هذا كيف ما اصبح سعيد وقلت اصبح سعيد قولهم مرة اصبح سعيد اكيد تصبح سعيد لان هذه بنت بلادك زين اقول لك ها تراني ما اريد غير بنت بلادي ياك ابغاك بنت بلادي وتو تزفوني تو تو يلا انا زاهب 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 خلني زاهب الله عليش يا بنت بلادي الله عليش نعم يا بنت بلادي لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله ياسين باسم الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله ياسين باسم الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله ياسين باسم الله شكرا لطاب سلوى شكرا له كثيرا في اربع دينا امه فاستنك ندعت شكرا له كثيرا في أربعين أمدت غرسا كذا زهورا شكرا فهذا يومنا قد شع فينا نورا بما نشرت من منا فأشرقت بدورا شكرا فهذا يومنا قد شع فينا نورا
وجداننا بحبنا تقديرا حبنا تقديرا في صحة نزه بها طبنا بها سرورا وتنميات نحوها كنت لنا مشيرا في صحة نزه بها طبنا بها سرورا وتنميات نحوها كنت لنا مشيرا كنت لنا مشيرا حياتنا قد أصبحت في عهدكم عطورا كلمة عزيزة مغمورة حبورا مغمورة حبورا شكرا لكم فحبنا ما وجدت تعبيرا لوصفه بأحرف شكرا لكم كثيرا شكرا لكم كثيرا شكرا لكم مساء العيد يا عمان مساء العيد يا عمان مساء يوم أشرق فجره بالعلا وأطلت فيه شمس المجد مساء العطاء والبهاء يا شريكة التنمية ستبقى عمان أبية عظيمة وستبقى المرأة العمانية حضارة وخلقا جميلا على مر الزمان ولسان حالها عمان اسعدي عمان اسعدي إنا ضمنا لك السعدة وطوفي بآفاق العلا كوكبا فردا عمان وما أحلى عمان بمسمعي تصب بها الأفواه في خاطري شهدا وكل يوم والمرأة العمانية في عطاء وارتقاء وحضارة وخلق جميل شكرا له كثيرا في أربعين أنبتت غرسا كذا زهورا شكرا فهذا يومنا قد شع فينا نورا بما نشرت من منى فأشرقت بدورا شكرا فهذا يومنا قد شع فينا نورا بما نشرت من منى فأشرقت بدورا أشرقت بدورا في العلم صرنا نجمة قد سافرت عبيرا وبللت وجداننا بحبنا تقديرا حبنا تقديرا في صحة نزه بها طبنا بها سرورا وتنميات نحوها كنت لنا مشيرا في صحة نزه بها طبنا بها سرورا